دائما الحب الصدق يأذي. ايه، اكو واحد خوش زلمة حب، والخوش زلمة لما يحب يتاذى. فهذا الشخص حب من صدق وفارق، بقى بعد الفراق بقى قاعد ببيتهم ما يطلع، اخذ فترة من الزمن عزله. فاكو ناس تواجبه ويواجبها بهاي الفترة، صارت عندهم فواتح، صارت عندهم مناسبات، فبهاي الواجبات هو ما راح. اجو جماعته قالوا له انت خوش زلمة وتروح للواجبات وفلان وفلان، صارت عنده واجبه وانت ما رحت، والناس تعتب ما تقدر ظرفك لان يحبوك. فهو بقى مكسور حتى ما بيحيل يبرر. طلعوا جماعته لزم الصورة بالبيت، بقى يباوع على صورة الراحة وقال له من فرقتك ما اروح للواجبوني، اهل الفواتح كون هم اللي يجوني.